نزيدو نشوفو une autre technique donc اللي هي comment construire une image synthétique en utilisant la librairie NumPy. donc مثلا انا نحب نتحصل على الشكل هذا. دونك كيفاش ندير؟ اول حاجه نروح نكري اون ماتريس. دونك بيسك رانا قلنا ليماج ماتريسيال سي فورم دو ماتريس، دونك غاردي سو فورم ان اري NumPy. دونك اول حاجه واش راح ندير؟ كري اون ايماج sous forme une matrice 256 fois 256 ونافيكتي لها دي فالور زيرو. دونك الى سوفغارديت ليماج هذه افيك دي فالور زيرو واش راح تجيني؟ اون ايماج نوار، خاطر قلنا ايماج دي نيفو دوغري الزيرو نوار والبلون 255 وما بيناتهم نيونس دوغري. دونك الى كان اكزيكت لا كوموند هذه كي نمشي نشوف راح تجيني اون ايماج نوار. دونك إلا حبيت نافيكتي دوطر كولور، نحب نافيشي مثلا حاجة بلون في وسط النوار، دونك تو سامبلومون ناكسيدي البيكسل اللي حب نكولوريه. دونك مثلا نحب نكولوري البيكسل 32 32، دونك ناكسيدي ليه 32 32 مثلا افيكتي له اون فالور بلون. دونك إلا كان اكزيكوتيت الكوموند هذه واش راح تجيني؟ ليماج تاعي راح تجيني ان بيكسل بلون في وسط النوار. دونك هذا بيكسل 32 32 لا كاز 32 32. دونك عندي بليزيور شوا. باغ اكزومبل اذا حاب ستادير نكولوري اون لين كومبلي واش راح ندير؟ عندي لوبسيون تاع دو بوين هذه. دونك ايماج مثلا نحب نكولوري توت لا لين tous les lignes bien. Par exemple نحب نكولوري لا كولون نيميرو 32. دونك لا كولون نيميرو 32 نهز توت لي لين. هنا نتحصل على لين فيرتيكال. دونك توت لي سيتادير توت لي لين في لا كولون 32 نروح نكولوريهم 255. نحي لي هذه مثلا ونكزيكيتي واش راح تجيني؟ راح تجيني لين فيرتيكال. دونك هنا واش معناها؟ معناها توت لي لين دو بوين هذيك واش معناها؟ مع توت لي لين لا كولون 32. دونك تحصلت على الشكل هذا. اذا حبيت العكس مثلا توت لي كولون لا لين 32 نعكس، نخلي هذه مثلا هكا توت لي كولون في لا لين 32. دونك نعكس دو بوين تولي في لي لين نافيكتي لهم 255 اللي هي لا كولور بلون. دونك كي نكزيكيتي واش راح تجيني؟ راح تجيني اون لين اوريزونتال في لا لين 32 تهز توت لي لين كولون ou bien toutes les colonnes. صح. دونك في لو كا وين نحب نرسم اون بوند، مثلا نحب نرسم اون بوند بلونش، واش ندير؟ عندي لوبسيون هذه مثلا اون بوند اللي هي هذه كيما هنا في لو كا هذه في لو بوند سوبيريور هذه واش معناها؟ معناها نهز توت لي كولون مي لي لي نهز من الزيرو مثلا حتى 32. دونك بتجيني اون بوند نهز معناها 32 بيت استغفر الله 32 لين ونهز توت لي كولون بلا سينتاكس هذه. دونك واش ندير؟ واش غندير؟ نهز من الزيرو حتى ل 32 لين ونهز توت لي كولون نافيكتي لهم 255. نحي لي هادو زوج كي نكزيكيتي راح تجيني ليماج بالشكل هذا. دونك اون بوند فيها 32 لين ستادير 32 بيكسل وتهز توت لي كولون. اذا حبيت نختصرها دونك بيسك الزيرو هنايا يعني حبيت نختصرها نكتبها بالشكل هذا تولي واش معناها هذه؟ واش معناها نقراها 0 32 لين اي توت لي كولون كولوريهم ب 255. اذا حبيت العكس مثلا نهز توت لي لين ونهز 32 بيكسل في لا كولون. دونك كيف كيف من الزيرو حتى ل 32
افيكتي لهم 255 ستادير لا فالور بلون. كي نيكزيكيتيها واش راح تجيني؟ راح تجيني ان بوند فيرتيكال. بلو ميم ريزونمون اذا حبيت تحصل على الشكل هذا، دونك واش راح ندير؟ راح نكولوري دي بوند. دونك الكولوري دي باغ اكزومبل في الشكل لا بوند هذه اكستيريور واش هي فيها بوند سوبيريور، بوند غوش، بوند دروات، وبوند انفيريور، ونزيد ندخل لداخل بوند سوبيريور انفيريور غوش دروات، سوبيريور انفيريور غوش دروات، وهنا عندي ان كاري في الوسط. دونك واش راح ندير؟ راح جيست نبدل لي نومبر دو بيكسل باش ناكسيدي لاكاز، هادوما لي كاز، ونافيكتي لهم لا كولور معينه. دونك كيما هنا لا بوند سوبيريور تهز من 0 32 وتهز توت لي كولون. لا بوند هذه انتيريور تهز مثلا من 32 حتى 64 و توت لي كولون، ماهوش توت لي كولون مي باغ من 32 حتى 255 موان 32. دونك باش تخرج لي الشكل هذا. دونك الكود تاعنا واش كيفاش راح يجي؟ راح يجي بالشكل هذا. دونك عندي هنا هذه تاع لي بوند الداخلانيين بليطو البرانيين، وهذو الداخلانيين اتسيتيرا. والشكل هذا هو تاع الكاري انتيريور هذا. دونك كي اكزيكيتي الكود نتاعي واش راح يجي؟ دونك بيسك انا راني قاعد نافيكتي مش راح افيكتي بلون لا نوار، راح ناكتي ستادير نكولوري افيك دي نيونس دو غري. كيما هنا الكارون تاعي قريبه للزيرو، دوك راح تجي نوار بارده شويه، وهنا 160 راهي قريبه شويه البلون، دوك راح تجي غري شغل غري بارده شويه قريبه للبلون. وهنا 220 راح تجي قريبه خلاص للبلون اللي هي المربع الداخلاني. دونك كي اكزيكيتي راح يخرج لي الشكل تاعي بالطريقه هذه.